عم نعيش اليوم بلبنان تزامن حدثين اثنين مش مسبوقين. من جهة أزمة مالية حادة بتطال كل المجتمع وبتنذر بكوارث اجتماعية وأمنية كبيرة، وإن جهة تانية ارتخاء غير مسبوق للولاءات الطائفية نتج عنه نزول مئات ألوف اللبنانيين واللبنانيات للشوارع، مش ببيروت بس كمان وبشكل أخص بالمدن وبالمناطق الأخرى. هالحدثين منهم مفصولين عن بعضهم، وإن كانت أطراف السلطة عم توحي بأنه ما عندها القدرة المعرفية تتربط بيناتهم. النتيجة بتبين كأنه سبب، والسبب كأنه ظرف عرضي لا لهم أساس ولا مسببين، وأكيد لا مسؤوليات ولا مسؤولين، لا عن يلي صار ولا بالأخص عن يلي راح يصير. تناولنا بمواقف سابقة إطلالات رئيس الجمهورية، رئيس مجلس الوزراء ورئيس الجمهورية. امبارح طل أمين عام حزب الله بموقف للمرة الثانية خلال أسبوع واحد، وهو وإن كان ما بيشغل منصب رسمي بالإطار الشكلي للدولة اللبنانية، تأثيره بالمشهد السياسي اللبناني منه خافي على حدا، وبالتالي لابد من نقاش ما أدلى فيه من قراءة ومن مواقف. بينطلق خطاب السيد نصر الله من قراءة بتقول إنه الحدث حدث واحد هو نزول الناس للشارع، وبالتالي عم بفتش على كيفية التعامل مع هالحدث بما يحتويه من نقاط قوة ونقاط ضعف، وبالتالي شو بيمثل من تحديات ويمكن من فرص، وبيخلص لنفس النتائج كمخارج لهالوضع يلي خرج فيها الرئيس ميشيل عون ورئيس مجلس الوزراء سعد الحريري. وإن كان مدعم بمصداقية أكبر عند الناس ناتجة عن التراكم في رصيد المقاومة والتحرير والردع اتجاه العدو الإسرائيلي. نحن بحركة مواطنون ومواطنات في دولة بنختلف مع منطلقات موقف السيد نصر الله من الظرف يلي عم بيمر فيه لبنان اليوم، وبالتالي من الطبيعي نختلف عنه بالخلاصات. الناس نزلوا على الشارع بسبب الأزمة المالية يلي بدأ الشعب اللبناني يعاني تبعاتها، الأقساط المتوجبة للمصارف، الأعباء الهائلة على حياة الناس جراء ثنائية وهمية لليرة ولدولار لبناني، وجود سعرين للصرف، قيود على السحوبات وعلى التحويل، وأخيرا إقفال المصارف وإفلاس المؤسسات الصغيرة والكبيرة. هالمعطى معطى سياسي، منه معطى تقني أو اقتصادي مفصول عن السياسي، لأنه السياسة هي إدارة شؤون الناس بما هن مجتمع ومش أفراد بكل أوجهها. وكان لافت بخطابه والحرص على التأكيد إنه البعد السياسي بالتظاهرات هو موضوع شبهة. إن كان المقصود بالسياسة هو علاقة أحزاب السلطة الطائفية ما بينها من تحالف وتخاصم وتحاصص ضمن المنظومة السياسية اللي حكمت البلد من 30 سنة، هيدي مش سياسي، هيدا نظام توزيع منافع ومخاوف بيفترض لاستمراره مداخيل خارجية مستمرة وانتهت صلاحيتها مش بفضل يلي بيعارضها ولا بسبب نزول الناس للشارع، بل لسبب موضوعي هو جفاف مصادر تغذية النظام. وهيدا سبب الأزمة الحالية بشقيها المالي والمطلبي. الهاجس الرئيسي اللي عبر عنه سيد نصر الله هو الخوف من الفراغ. ما ممكن لأي عاقل أي مسؤول أنه يكون مشروعه الفراغ. المشروع السياسي اللي بتطرحه حركة مواطنون ومواطنات بدولة هو نقيض الفراغ والفوضى، هو بالتأكيد منه المشروع الأمثل يلي بتفضله القوى الموجودة بالسلطة اليوم، بس هو المشروع الوحيد يلي ممكن يحمي الجميع، والجميع هو المجتمع. نحن منا بمرحلة اختيار، نحن بمرحلة توزيع خسائر والحد من تبعاتها. حكومة لإدارة المرحلة الانتقالية
بصلاحيات تشريعية لمدة كافية لتنفيذ المهمة ومدة محدودة تتجدد من بعدها. الشرعية الدستورية هي الحل. نحن ما سخفنا مقررات مجلس الوزراء أو ما سمي الورقة الإصلاحية، نحن قريناها ويلي ما مقنع وصفناه بالصفات يلي بتناسبه. الساحات والطرقات ملك الناس، لما بيرتقوا فتح أو تسكير بعضها أو كلها هيدا قرارهم، ونحن مجتمع صغير وبنعرف بعضنا كتير منيح. المخاطر الناتجة عن تدخلات خارجية أو داخلية موجودة ودائمة، إنما بتصير أكثر حضوراً عندما المكابرة بتبين إنها رهان خاسر. نحن مش غافلين عن الاختراقات الخطيرة بمجتمعنا، بس مسؤولية صد الاختراقات المشبوهة ما ممكن تلقى حصراً على يلي عم بيحاول بكل قدرته وإن كانت محدودة حماية المجتمع. المسؤولية مشتركة، وخاصة مع يلي طبيعته الطائفية بتفرض عليه عند حسن الظن تحالفات آسرة بوقت يلي رصيده التحرير وعنوانه التحرر. كلام أي زعيم طائفي بما فيهم السيد نصر الله عن بيئته وجمهوره ولا بيئته وجمهوره هو حكما عن قصد أو عن غير قصد بوجه بيئة أخرى وجمهور آخر. نحن بحركة مواطنون ومواطنات بدولة بيئتنا وجمهورنا هن كل المجتمع اللبناني، ونحن مسؤولين عنه وعن حمايته، خاصة لما بيكون مستهدف بشراسة داخليا وخارجيا. والمسؤولية بتكون مضاعفة لما الاستهداف بيكون مضاعف اتجاه يلي هن مستهدفين، اولا كلبنانيين مثل كل اللبنانيين واللبنانيات، وثانيا لانه الخارج اختار لفصل عن بقية اللبنانيين. لكل مشاكلنا الداخلية ولكل التحديات والمخاطر الخارجية الدولة المدنية هي الحل.